السلام عليكم. أحيانا تأكل الثعابين ذيولها ظنا منها أنها فريسة. يحدث هذا عندما تتعرض لضغط شديد مما يسبب لها ارتباكا. في هذه الحالة تكون رغبتها الطبيعية في الصيد والأكل قوية جدا، لدرجة أنها لا تدرك أنها تأكل ذيلها، وإذا ابتلعت كمية كافية منه فقد يعلق في أمعائها ويسبب انسدادا. قد يسبب هذا الانسداد ضررا دائما، وقد يكون قاتلا في كثير من الأحيان. شكرا للمشاهدة.